Chers étudiants, bonjour. اليوم إن شاء الله في هذه الفيديو غادي نكملوا على la vidéo précédente اللي شفنا فيها une introduction d'histologie. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا comment préparer un prélèvement de tissu pour pouvoir l'observer au microscope. D'accord? Donc كيفاش كيمكن لينا أن نصاوبوا un échantillon de tissu باش يمكن لينا نشوفوه تحت المكبر أولا المجهر plutôt. La première étape de ce processus est le prélèvement qui consiste à obtenir un échantillon de tissu en le coupant hors d'un organe ou même à prélever un organe entier. D'accord? Donc, أول مرحلة كتكون عندنا هي البريليفمون اللي إما كناخدو un échantillon من l'organe أو لا كناخدو l'organe كامل إلى par exemple كان مريض. d'accord? كنعرفوا أن مثلا فاش كيكون عندنا كتكون عندنا une opération chirurgicale بعض المرات كنديرو un enlèvement d'organe كله هو وكناخدو كنصيفطو laboratoire pour faire ce qu'on appelle une biopsie. En clinique, un fragment d'organe est prélevé lors d'une autopsie ou lors d'une intervention chirurgicale. D'accord? Donc soit أننا كنديرو endoscopie, l'endoscopie كتكون على مستوى الجلد يعني ما محتاجاش une intervention chirurgicale. فاش ما كتكونش عندنا هاد الانترفونسيون كنسميوها اندوسكوبي. باغ كونطخ الا ضروري اننا كتكون انستيزي وبالتالي كتكون عندنا اون اوبيراسيون شيرورجيكال فهاد الحاله هي اون انترفونسيون شيرورجيكال. فهادوك جوج الحالات هما اللي كيمكن لينا ناخدو منها ليشانتيون اولا ان بريليفمون ديشانتيون. داكوغ دونك هنايا كنشوفو عندنا بريليفمون ديشانتيون. D'accord, ديال le foie, c'est une biopsie ديال le foie. هذه une intervention chirurgicale كنشوفوا bien sûr il y a une anesthésie تقدر تكون locale وباش ناخدو un prélèvement من الكبده. On parle respectivement de biopsie ou de pièces opératoires. D'accord? علاش biopsie pardon علاش كنقولوا البيوبسي باسكو كناخدو هذاك ليشانتيون اولا كيبقى لينا بريليفمون ديشانتيوناج او مومون ديال العضو فاش كيكون الكائن باقي حي. داكوغ فاش كيكون الكائن باقي حي كنسموها بيوبسي. Des échantillons de tissu peuvent aussi être prélevés sur des cadavres lors d'autopsie. alors فاش كيكون عندنا كائن ميت وبغينا ناخدو شي حاجه منه كنديرو سكون ابل اون اوتوبسي اللي هو التشريح تاع الجثه. Les prélèvements reçus sont analysés macroscopiquement et si nécessaire, ils sont recoupés pour obtenir des pièces de petite taille. Donc, فاش كناخدو l'échantillon ديالنا كنعملوا لها سواء تحاليل هي ماكروسكوبيك داكوغ او الا بغينا تحاليل اللي هي دقيقه على مستوى مثلا يعني الداخل مثلا ديال l'échantillon ديالنا بغينا نشوفوا des compositions qui sont vraiment très microscopiques. فهاد الحاله حنايا محتاجين اولا on est obligé de recouper اننا نقطعوا هذاك l'échantillon اللي عندنا نقطعوه القطع اللي هي صغيره بزاف. فوالا مثلا فهنايا كنشوفوا مثلا خدينا l'échantillon كنديروه في سكون ابل دي كاسيت. هاد لي كاسيت هادو كيسمحوا لنا اننا نحميو هاد l'échantillon وكنصاوبوا فيها واحد المرحله من المراحل اللي كتسمح لنا اننا نقطعوه وفاش نبغيو نصاوبوا يعني دي échantillons اولا دي لام ميكروسكوبيك اللي نقدروا نشوفوها تحت المجهر الضوئي. Afin de conserver les tissus prélevés dans un état proche du vivant, ils sont fixés tout de suite après le prélèvement à l'aide d'une substance chimique que l'on appelle le fixateur. Donc فاش كناخدو prélèvement او كناخدو العينه اللي محتاجين اول مرحله كندير اولا ثاني مرحله من بعد اخذ العينه هي اننا خصنا نحافظوا على هذه العينه اللي عندنا في واحد الحاله اللي كتشابه الحاله اللي كتكون فيها وهي حيه. داكوغ وهي داخل هذاك العضو اولا داخل هذاك الجسم. دونك خصنا نحافظوا على الحاله ديالها كما هي الا كانت حيه. داكوغ وبالتالي حنا كنديروا واحد الماده كيميائيه اللي كتفيكسي لينا هذاك التيسيو بريليفي وكنسميو هاد الماده هذه كنسميوها الفيكساتور. Généralement, il s'agit de formol ou de paraformaldéhyde à des concentrations déterminées. Donc, الفورمال صراحة هي المادة اللي كنستعملو بزاف pour la fixation
ديال اي حاجه بغينا باش نحافظوا عليها كما هي في ليطا ديالها اكطويل. غالبا كنستعملوا الفورمال. En effet, la durée de la fixation varie selon la taille du prélèvement. Bien sûr, la fixation ديال هذيك العينه ديالنا واخا مثلا نغطسوها في هذاك الفورمال، فعلى حسب الحجم ديال العينه اللي عندنا. داكوغ، قد ما كانت العينه كبيره في الحجم قد ما الوقت باش توقع عليها لا فيكساسيون كتكون كبيره وكتاخذ وقت طويل، علما ان الفيكساسيون بار فورمال كتاخذ 1 ملم par heure. D'accord. Les intérêts de la fixation sont multiples. Immobilisation des constituants tissulaires et cellulaires, prévention de l'autolyse cellulaire et de la putréfaction bactérienne post-mortem. D'accord. Donc ميزات ديال هاد الفيكساسيون من غير انها كتسمح لنا اننا نحافظوا على الحاله ديال ليشانتيون ديالنا قريبه للطبيعيه وهي عايشه، ان اول حاجه كتسمح لنا اننا نحافظوا على النسيج الخلوي مثلا ديالنا او المكونات النسيجيه الخلويه. علاش ما كتخليهاش دير سكون ابل لوتولي سيلولير اللي هي التدمير الذاتي الخليه. كذلك مثلا في العينات عندنا بكتيريا، فالفيكساسيون ديالها كتسمح لنا اننا كنحميو هاد البكتيريا من التعفنات اللي كتوقع مورا ما تموت. داكا. Pour pouvoir observer les tissus au microscope, il faut réaliser de fines tranches régulières dans le prélèvement. Voilà, donc فاش كيف قلنا يا اما كنعملوا دي اناليز ماكروسكوبيك، ولكن في اغلبيه الحالات يعني فاش كنديروا ان بريليفمون ديشانتيوناج سواء بيوبسي سواء اوتوبسي كنبغيو نكتشفوا الحاجات اللي كاينين في الداخل وكتكون صغيره بزاف، وباش يمكن لينا نشوفوا دوك المكونات حنا مجبرين على اننا نديروا دي كوب ميكروسكوبيك. داكوغ. دونك باش يمكن لينا نديروا هاد لوبسيرفاسيون ميكروسكوبيك معناته ان خاص ليشانتيون اللي عندنا يكون تري فين اي ترانسبارون. داكوغ. دونك خاصو يكون رقيق و ترانسبارون باش يسمح للضوء انه يدوز وبالتالي نقدروا نشوفوه تحت المجهر. C'est pourquoi il est inclus dans de la paraffine. D'accord. علاش كنديروه في لا بارافين؟ سي سورتو باش يكون عندنا une consistance solide. هذيك لا consistance solide هي اللي كتسمح لنا اننا نقطعوه ونحصلوا على دي ترانش كي سون فين، باسكو الا خدينا ليشانتيون يعني معزول ما يمكن ليناش نديروا هذوك لي كوش فين، سورتو ان ليشانتيون ديالنا ما تيكونش سوليد. داكوغ. دونك باش نعاونوا انه يكون عندنا هذوك لي كوب بيان ريوسي واضحين وفيهم كاع داك المكونات اللي بغينا، فاحنا كنغطسوهم في لا بارافين وكنصنعوا سكون ابل دي بلوك دو بارافين. دونك هادو لي كيسات اللي شفتوا اللي قلت لكم اننا كنديروا فيهم لي زيشانتيون، كذلك كنعملوا فيهم كنصايبوا هاد البلوك هادو دو بارافين هما اللي كيدخلوا في العمليه ديال بريباراسيون ديال لي كوش تيسولار. داكوغ. اللي كنشوفوا تحت الميكروسكوب واللي كنخدموا في ليستولوجي en général لي لام كتكون فيكسيه، كنشوفوا ان هذيك لاكوب كتكون فيكسيه على لا لام وكيعملوا ليها اون كوش عاوتاني ترانسبارونت باش نحميوها. داكوغ. هاد من بعد كنشوفوها تحت الميكروسكوب، ولكن هاد لانكلو دون لا بارافين سي اون ايتاب كي تري امبورطونط، حيت الا ما كانتش صحيحه او ما درناهاش ما يمكنش نحصلوا على دي كوب اللي نقدروا نشوفوا بها تحت الميكروسكوب. داكوغ. وان شاء الله في لا فيديو الماجي غادي نشوفوا هاد لي زيتاب جوستومون باش اننا نحصلوا على دوك لي كوب ميكروسكوبيك او لي كوب تيسولار اللي كنشوفوهم كيكونوا ملونين بالغوز وهذا pour l'histologie. Voilà, donc j'espère que la vidéo تكون مفهومه ومشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذه الفيديو باش توصل لاكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو لاشين، يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt.